السلام عليكم. كاين واحد المعارض يسميوه زيطوط، معليش نديروا لك dédicace لانه اغلبية الشباب ما يعرفوكش، لربما من خلال الفيديو هذا يتعرفوا عليه. زيطوط هذا عنده تحليلات يشبهوا لهذوك الاسطوانات السوداء تاع ام كلثوم وعبد الحليم حافظ، يعني لازم لك ال gramophone هذه باه تسمعه. ودروك الله غالب راه وقت تكنولوجيا، الشباب قرام ب les iPhone والذكاء الاصطناعي، يعني ما كاش اللي يسمعك، ما كاش اللي عندك gramophone. زيطوط انا والله ماني فاهم على راهم يخلصوك. هذه من وقت الداي حسين وانت معارض، محادثة المروحة معارضة، علاه؟ باه يدير حراك في الجزائر، ما صدقتلهش، عيا يكذب عيا. بغيت ندير لك هذيك تاع جبر الخواطر، قلت نشوف خمسة ولا ستة صحابي، انا خايفك تموت قبل ما يتحقق الحلم تاعك. قلت نشوف خمسة ولا ستة صحابي نديو الدربوكة ونهودو la Grande Poste، ديروا لك des vidéos، نطبلوا شوية ونغنيو لك هذوك الشعارات اللي يعجبوه. هالراي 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 هالراي، مانيش راضي ومانيش d'accord، ومدنية مشي عسكرية، مدنية مشي عسكرية. هذه نقدروا نصيبوا لها حل. دبرنا غير شاري السلاح، شرينا سلاح بزاف، غواصة الثقب الاسود، S 400، سوخوي، ديرهم في Marketplace ولا واد كنيس، دبرنا شاري وردوها مدنية. انا سمعت التحليل تاعك للخطاب نتاع الملك تاع المروك، وهذا هو لب الموضوع، وشفتك باللي عجبك الخطاب هذاك وعجباتك اليد الممدوده، شغل كنت باغي تنقز عليها، اي من راك بعيد، راك بريطانيا. وهذا امر عادي لانه الاغلبية تاع الاخرار وعلى راسهم انت قاع تأيدوا الطرح المخزني، ولكن في الخفاء، في السترة، تخافوا تخسروا المصداقية مع الشعب الجزائري، parce que على بالكم بلي القضية تاع المروك وفتح الحدود وهذه مع الشعب الجزائري خط احمر. ها واحد اللي يجيب لك وزير الدفاع تاع الكيان الصوصي يهدك من بلاده ما بقاش وجزائري عنده هذا. انا نعرف وحده جارتنا راه منايفه اختها على باسينه 30 عام راه منايفتها. ولهذا بغيت نهضر لك على الحدود. اذا راك تهضر على الحدود ولا الغاء التاشيره وعوده العلاقات وهذه الامور، تساكن في بريطانيا، هضر مع بريطانيا تلغي لهم التاشيره. اما الحدود الجزائرية غادي نقول لك غير واحد الكلمة انايا، مادام شنقريحه يدمر الحدود jamais تنحل. الحدود هذه الله غالب، نهار اللي بلعناها مشينا عند واحد المشعوذ دار لنا cadenas، وال cadenas هذه قسناها في البحر.